القوانين أو التمارين الجميلة اللي أنا كثير بحبها بشكل دائم هو موضوع الامتنان. الله سبحانه وتعالى عاطيك عطايا كثير كبيرة، دائما في نعم تمتن لها. حاول، أنا أحد التمارين اللي كثير بحبها خلال فترة الصباح إنه أنا أمشي بالسيارة وأنا طالعة، أطلع الأشياء اللي حوالي، أتذكر نعم الله سبحانه وتعالى وأشكر الله سبحانه وتعالى. دائما بأي شيء، بأي شيء حواليك، بأي شيء، شو ما كانت ظروفك، دائما أحمد الله، أحمد الله على أي شيء. الله سبحانه وتعالى دائما بيبعث لك المرحلة قد ما كانت صعبة أنت معك أدوات. مستحيل، مستحيل والله بيكون أحيانا معي يعني على القد، على القد تماما، طلع شغلة جديدة الله سبحانه وتعالى بيبعث لي إياها مباشر. مستحيل المرحلة اللي أنت فيها الله سبحانه وتعالى يكرمك، مجرد أنت قررت إنك تمتن. امتناني بيعطيك شعور بالامتلاء. أنا عندي من نعم الله الكثير، فأنت لمجرد إنك امتنيت، تذكرت نعم الله، قادر تركز عليهم، عارف تماما إنه أدواتك معك، عارف تكبرهم. كل يوم لاقي شيء تمتن عشانه. بدك تعمل تمرين بأول الصبح، بدك تعمله قبل ما تنام، فدائما دخل الامتنان لحياتك. كل التوفيق.